Assalamu alaikum jami'an. On this video we will continue with curve fitting and see an example on line fit. Line fit example. Find least square line for data points -110, 09, 17, 25, 34, 43, 506, -1. هلا هون في عندي مجموعة من الداتا لاينز، مجموعة من النقاط اللي بدي اشتغل بناء عليها والاقي لها لاين فات. هلا هون عدد النقاط إذا بنعدهم بنلاقي إنهم بيساووا 8 نقاط، معناته قيمة الان عندنا اللي رح نعوضها بالمعادلات رح تكون equals 8. هلا عشان نوجد لاين فيت لازم استخدم المعادلتين اللي شفناهم بالفيديو السابق. فهون راح يكون عندي المعادلة الأولى اللي هي السميشن للإكس تربيع في A زائد السميشن للإكس في B يساوي السميشن للإكس مضروبة بالواي. هلا بنفس الطريقة بدنا نشوف المعادلة الثانية اللي هي سميشن للإكس في A 8B يساوي السميشن للواي. هاي هي عنا المعادلتين. هلا عشان اقدر احل هدول المعادلتين بلزمني قيم المجموع التوتالز كلها اللي موجودة عنا. عشان اوجدها لازم يكون في عندي او اعمل تيبل احط فيه كل قيم الاكس مع كل قيم الواي مع كولوم بدي اضيفه للاكس تربيع، يعني بدي اشوف شو حاجتي بالمعادلات واضيفهم as columns على التيبل. فعندي زي ما حكينا راح يكون عندي التيبل قيم الاكس اول عمود، تاني عمود هيو اول عمود قيم الاكس، تاني عمود راح يكون عندي قيم الواي. هلا شو بحتاج من ضمن المعادلات؟ هلا بحتاج مثلا اكس تربيع فراح اعمل كولوم للاكس تربيع. بحتاج مثلا الاكس ضرب واي فبعمل كولوم للاكس ضرب واي. هلا الاكس اوريدي موجوده هون، طبعا موجوده كمان هون بالمعادله الاولى، والواي اوريدي موجوده. هلا بعمل ليستنج لكل الفاليوز. هي عندي التابل كامل. الاكس قيم الاكس اللي هي زي ما جبناهم بالنقاط -1 0 1 2 لعند ال6، هيهم اوريدي موجودين عندنا هون، معمول لهم ليستنج كامل لقيم الاكس. هلا بالنسبه لعمود الواي رح اخذ القيم الثانيه اللي هي 10 9 7 5 4 3 0 -1، برضو باخذهم من هنا من النقاط، فهي عملنا لهم ليستنج بالتيبل. هلا الاكس تربيع بمسك كل قيمة للإكس وبحط مربعها، يعني الماينس 1 بتصير 1، الزيرو 0، ال1 1، 2 بتصير 4، 3 بتصير 9، 4 بتصير 16، 5 بتصير 25، و6 بتصير 36. فهيك بصير عندي كل قيم الإكس سكويرد. هلا بنفس الطريقة بدي أوجد الإكس ضرب واي، فبمسك كل إكس مع الواي اللي جنبها، يعني ناقص 1 ضرب 10 بتطلع عندي ناقص 10، 0 في 9 0، 1 في 7 7 للنهاية. هلا بعد ما أعبي التيبل كامل بوجد السميشن لكل عمود. يعني هنا هي عندي العمود الأول اللي هو اللي فيه الأكس، رح نلاقي إنه المجموع عندي تحت هي موجود اللي هو 20. هي أوجدنا أول سميشن، هي سميشن للواي، هي سميشن للإكس تربيع، وهي سميشن للإكس ضرب واي. هيك بقدر أعوضهم بالمعادلة. فأنا من التيبل رح ألاقي إنه سميشن للإكس بيساوي 20، سميشن للإكس تربيع بيساوي 92، سميشن للواي بيساوي 37، السميشن للإكس ضرب واي بتساوي 25. هاي هي قيم السميشنز اللي أنا بلزموني. هلأ بدي أجي مثلا نيجي على المعادلة الأولى اللي هي اللي موجودة هون. هون عندي السميشن للإكس تربيع فمكانها شو بدي أعوض اللي هي 92. عندي هون السميشن الإكس فبدي أعوض مكانها 20، وعندي سميشن للإكس مضروبة بواي فبدي أعوض مكانها 25، فبحصل هاي المعادلة. هلا بنفس الطريقة بمسك المعادلة الثانية. هلا هون في عندي سميشن للإكس اللي هي اوريدي 20، في عندي 8 وفي عندي سميشن للواي اللي هي 37، بعوضهم بحصل المعادلة الثانية. هلا بمسك هدول المعادلتين بالحذف والتعويض بجاوسيان إليمينيشن بأي طريقة أنت بتحبها، تمسكهم وبتعوض فيهم لتوجد أو بتحلهم لتوجد قيم ال A وال B. هلا بعد حل هدول المعادلتين لقينا إنه قيمة ال A بتساوي -1.6712429 وال B بتساوي 8.642851. هاي عنا قيم ال A وال B.
هلا هيك اوجدنا قيم ال A وال B، ضايل عنا شغلة واحدة وهي الشغلة الأساسية والشغلة اللي بدنا إياها اللي هي معادلة الخط المستقيم اللي هي line fit أو least square line. فهون رح نيجي نعوضهم، فهي عندي ال Y بتساوي ال A X زائد ال B، وهي عوضنا قيمهم ووجدنا المعادلة المطلوبة منا.